Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. ادخل جوه الجامعه يا عم رايح فين؟ احنا هنشبشب جو بعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه بتاع يا عم ادخل شارب خمره وسجاير ونحكي يا عم هو ادخل الجامعه ده جمالك انت ادخل تعالى بس ادخل يعني اخش وشارب خمره كده جمالك انت يا عم انت بتشتري بشرب ولا بتشتري بعمل وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم الله يغفر يا عم ولا بيتكم ولا شاشه جمالك انت ولا الشيخ هيقول هننفذوه يا عم ولا اي لا انا اعمل قاعد اعملها عارف صوت يا عم قدامي على راسك جمالك انت ولو شارب الخمر اقعد هنا يا شيخ قاعد استنى الراجل تعالى بس بقى لا كده الموضوع ثلاث مرات بعد كده ممكن 3 مرات مضمضه الشيخ دخل الجامع شرب خمره ولعب سجاير كان راجل بالسجاره ليه يقف يبعد عن جهره؟ لا صح لا صح ما تمشيش معاك يعني الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن جاهز. قلت لي خليه يصلي او ينام في الصلاه لا فترة يا عم مش كده يا عم لا أكيد مالوش سؤال. قوم يا عم من نومك بالنوم وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كده الله سبحانه وتعالى يعني الإنسان هتأتيه المنية في أي مكان وكان هيموت بره، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما أراد له بالخير